انت لما بتدوس ماتيريال هو بيقولك اختار الحاجة اللي انت عايز تديها الماتيريال الجديدة. مثلا ده شكله كان ازاز، فانا عايز احط له ازاز. بخش على الماتيريال بلاقي اكتر من حاجة، بلاقي الجلاس، بلاقي الكولر، لايت ماب، لاندسكيب، انفيزابل، اكتر من حاجة عندي. مثلا ده كان ازاز، خلينا نخش بقى ازاز اهو، وانا عايز اغير في الخصائص بتاعت الازاز ده. بلاقي تحت على الشمال كل الخصائص اللي موجودة عندي عشان اغير من الازاز. عايز اغير اللون بتاعه، عايز اغير الانعكاس بتاعه، الانكسار بتاعه، السكيل بتاعه، كل حاجة متاحة. طب بما اننا دخلنا على الماتيريال خلينا نتكلم عليها. في ماتيريال اوت دور، في اندور، وفي ناتشر. الاوت دور طبعا هتلاقيه حاجة زي الاسفلت، خشب، حجارة، والروفينج، طوب، خرسانة، والإزاز. أي نوع من أنواع الماتيريال موجودة في اللوميون. مثلا ده شكله ممكن يبقى حجارة أو طوب، أو حتى ممكن خرسانة بالشكل ده بكل سهولة. الاندور برضو فيها مجموعة من الماتيريال الكبيرة جدا اللي ممكن نستخدمها، بس اندور متهيألي مفيش اندور هنا. طيب الماتيريال خلاص كده تمام. نرجع للأوبجكتس. فنفرض ان عندنا المبنى ده وانا عايز احط له دلوقتي لاندسكيب. اخش على مجموعة اللاندسكيب، اختار الشجرة اللي انا عايزها او النخلة اللي انا عايزها، وهبدأ احطها واحدة ورا التانية. طب برنامج اللوميون ايه الميزة اللي فيه؟ اللي هو انا ممكن احط بالشكل ده كل الشجر مرة واحدة حوالين المبنى. ممكن اتحكم في العدد بتاعهم، الاتجاه بتاعهم، والخط اللي هما محطوطين فيه، خط رفيع ولا خط كبير، عشان يبقى بشكل عشوائي شوية. اقربهم من بعض بشكل عشوائي. هيبقى بالشكل ده. طب انا عايز احط حاجة كمان، مثلا ممكن اختار حاجة زي كده نفس الطريقة واحط حوالين المبنى، وازود العدد. هنا هو حطلي الاتنين مع بعض، الاوبجكت اللي فات اللي هو النخلة والحاجة اللي انا اخترتها الجديدة. فانا ممكن مثلا اشيل القديم واخلي بس الجديد. احط على صف واحد مثلا بالشكل ده. في الموضوع بالنسبة لي بقى سهل جدا ان انا احط اكتر من حاجة في نفس الوقت، تبقى بشكل سريع ومش هتاخد مني اي وقت. تمام كده شرحنا الويزر واللاندسكيب والماتيريالز والاوبجكتس. هنيجي بقى خلصنا كل الكلام ده وعايزين ناخد صورة للشغل اللي احنا عملناه. هنيجي نبص على يميننا هنلاقي الفوتو والموفي والبانوراما، سيتنج، فايل، والبيلد. الفايل بتطلعنا على الأربع قوائم بتاعت أول ما نفتح البرنامج. البيلد بتطلعنا على عالم
اللي احنا المفروض هنشتغل عليه. الفوتو لو انا عايز اخد صورة ريندر لصورة معينة، والموفي لو انا عايز اعمل فيلم انيميشن. طب انا عندي اهو عايز اخد صورة بقى، اعمل ايه؟ مبدئيا كده نفس الحركة بتاعتنا اللي احنا استخدمناها قبل كده، بتستخدمها جوه عشان تاخد الصورة. بتحدد الموقع المناسب، بكل سهولة بتدوس ريندر، بتحدد الكواليتي اللي انت عايز تاخد عليه الصورة وبتدوس عليه، تحدد المكان، تحدد الاسم، بكل سهولة بيطلع لك الصورة. بالسهولة دي. طب انا عايز ادخل شوية اضافات من عندي، عايز اخش على الكاستم ستايل. في اكتر من حاجة هنا، في الرياليستيك، في الانتيريور، في الداون، في الدايم تايم او الداي تايم، في النايت. مثلا نخليها رياليستيك، تهيألي الوضع اختلف شوية. هنا الخصائص اللي انا بضيفها، وهي بتضاف بشكل مباشر اما انا بخش من على رياليستيك. انا ما ينفع اتحكم فيها طبعا، بس الوضع بقى شارب من شوية. طبعا اختلف شوية الصورة، او الصورة اختلفت شوية لما عملنا الوضع ده. ممكن دلوقتي برضو ارندر نفس الكلام، وناخد بالنا بين الفرق بين الصورتين. دي الصورة الأولى ودي الصورة التانية. ممكن يبقى في فرق بسيط بين الحشائش والظل بتاعها. طيب عايزين نضيف احنا بقى الخصائص، يعني عايزين نرجع بقى كده نمسح كل الحاجات اللي اتضافت، عايزين احنا نضيف. ففي تحكم في اكتر من حاجة، في اللايت اند شادو، في الكاميرا، وفي السين والانيميشن، في المناخ، سكتش، الوان، حاجات مختلفة تانية. ده وضع الفوم، او ان الشكل يبقى شبيه بالفوم او كله ابيض. دي حاجة من الحاجات اللي عندنا، بس خلينا نبدأ واحدة واحدة. اللايت اند شادو هتلاقي فيها الصن، شادو، ريفليكشن، سكاي لايت، هايبر لايت. هنا الصن مثلا عايزين نتحكم فيها، هي موجودة فين؟ تهيألي هي دي، انزلها تحت بالشكل ده، شكل مختلف، طلعها فوق، لفها حوالين المبنى. الضوء بتاعها طبعا عالي جدا، اقلله، هنقلله اكتر من كده كمان. طب ده ايه؟ ده قرص الشمس، الحجم بتاعه كبير ولا صغير؟ ينفع طبعا اتحكم فيه. طيب الشادو، الظل بتاعي عايز اخليه شارب، نيجي هنا نبص، ندوس شارب، ولا اخليه عادي كده؟ بص بقى عامل ازاي، لو كده بقى شارب جدا. طب خليه منور ولا نخليه ضلمة؟ كده بقى اسود، كده بقى
فاتح شوية، مش عارف ده ايه الصراحة. لو عايز باقي الحاجات يبقى عليها دل، ده لازم يبقى نورمال عشان يشتغل. بص فرق نورمال شارب. طبعا الشارب ممكن يبقى في الاكستيريور. اتكلمنا على الشادو. شوف حاجة تانية، الانعكاس اللي ممكن يبقى موجود في المية او موجود في الازاز. هايبر لايت بتعمل اضاءة شوية في المشهد. سان ستادي بيخش في تفاصيل شوية، اليوم، الشهر، السنة، وبعد كده هو بيجيبها بشكل اوتوماتيك. القمر، بس ده طبعا يبقى لازم نحولها ليلي. طبعا هلاقيها هنا برضو لسه الصبح، فاخش على الصن خليها ليلي. او ممكن من هنا اعملها نايت والغي ده، اخش على الليل على طول. القمر مكانه هنا، فده انا ممكن اتحكم في ارتفاعه وهو فين، شمال او جنوب او شرق. طبعا المقاس بتاعه مش واقعي بس ينفع اتحكم فيه طبعا في البرنامج. الكاميرا بتاعتي، الإضاءة 2 point perspective دي مهمة جدا. مهمة جدا طبعا. حاجات تانية طبعا هنشوفها دي حاجة ليها علاقة بالانيميشن. عايز اخلي الطقس في تلج، وعايز اخلي الطقس علينا نلغي التلج عشان نلاحظ ايه اللي حصل. فين السحاب بقى شكله عامل ازاي. الدنيا بتمطر، كل ده امكانيات البرنامج هنشرحها بالتفصيل لما نيجي نطبق على مثال معين. حاليا بنشرحها بشكل سريع شوية. دي ستايل اكتر من ستايل للريندر اللي طالع، كأنها رسمة مثلا. هنا ممكن نلاقيها زي ألوان مية، طبعا ممكن نغيرها سكتش. خلينا نلغي في اكتر طبعا من نوع. هنا العادي بتاعها. الالوان color correction مهم جدا وبيخش في اي برنامج وفي اي شوت انت بتطلعها. الشاربين في ده فيما يتعلق بالصورة. طب انا بقى عايز اعمل فيديو انيميشن، خلينا نفتح واحدة جديدة. هنا بيقول لي ريكورد، بخش عليها وادوس صورة وباخد صورة تانية. هو بيعالج الصورتين دول ازاي، بيحول لي من الصورة الاولانية للصورة التانية. ده الفيديو بكل سهولة كده. انا عملت فيديو انيميشن للمكان اللي انا فيه. الموضوع ما بياخدش وقت لو انا جيت رندرته مثلا.
بس على طول ما اخدش اي وقت. ده الفيديو بعد ما فتحناه بالشكل ده. طيب كده تقريبا شرحنا معظم الحاجات بشكل مبدئي. من خلال الشكل المبدئي اللي احنا شرحنا بيه ده ممكن نطبق دلوقتي على مشروع ونحاول نخش في تفاصيل شوية اكتر. خلينا نراجع على اللي احنا قلناه. فتحنا الويزر، عرفنا نتحكم ازاي في الشمس اللي موجودة، عرفنا نتحكم ازاي في السحاب، انواع السحاب اللي موجود. دخلنا في اللاندسكيب، عرفنا اللي احنا ممكن نرفع الارض، ممكن ننزل الارض، نعمل لها فلات، نخليها زي ما كانت كلها. المية، عايز احط جزء من المية على الارض. عندي حمام سباحة مثلا عايز احطه هنا. المحيط، عايز الارض كلها تبقى مش على شكل محيط. هنا عايز اخلي الارض بتاعتي فيها انواع من الصخور او اي شكل تاني مختلف. عايز ارسم على الارض بتاعتي، عايز اعمل رمل، ارض زراعية، اشكال مختلفة عندي. هنا الاوبجكت، اتكلمنا عن انواع الاشجار، عربيات، الاصوات، الافكتس الموجودة في البرنامج، الاوبجكتس الموجودة اندور، الاشخاص والحيوانات والاوت دور. اتكلمنا عن الماتيريال، قلنا في انواع بتاعتها. واتكلمنا عن ازاي تاخد صورة او ازاي تعمل فيديو. دلوقتي هنجيب فايل ونطبق عليه.